Bonjour mes élèves de deuxième année baccalauréat. Dans cette séance vidéo, j'ai essayé de vous présenter quelques exercices d'application des lois statistiques, les lois mendéliennes. On va commencer directement par le premier exercice. Pour étudier le mode de transmission de la couleur de corps et de la couleur des yeux chez la drosophile, on propose les croisements suivants. Donc هنا الغرض هو اش دراسة طريقة انتقال جوج ديال الصفات اللي هي لون ديال الجسم مع لون ديال العينين عند ذبابة الخل، ومن أجل هذا تم اقتراح التزاوجات التالية. Premier croisement réalisé entre des mâles de lignée pure ou la race pure aux yeux rouges et des femelles de lignée pure aux yeux framboises. Ce croisement a donné une génération F1 constituée de mâles aux yeux framboises et des femelles aux yeux rouges. بالنسبة للتزاوج هذا تم ما بين جوج ديال السلالات نقية، ذكور من سلالة نقية تتميز بعيون حمراء، وإناث ذات سلالة نقية كذلك عندها عيون ذات لون ديال التوت البري، يعني فرومبواز، هذاك اللون ديال التوت البري بطبيعة القسم. Ce croisement a donné une génération F1 وعطانا واحد الجيل F1 كيتكون من ذكور عندهم عيون فرومبواز et de femelles aux yeux rouges، وإناث عندها عيون حمراء. مزيان بالنسبة لهاد الكروزمون. دونك هادشي اللي كنكتبو الأحمر بطبيعة الحال راه مهم، هو اللي كنبازيو عليه باش نعرفو اشنو هما الأمور اللي نقدرو نستنتجوها من هاد المعطيات. بالنسبة للدوزيام كروزمون réalisé entre des mâles de lignée pure toujours à corps noir et aux yeux framboises et de femelles de lignée pure à corps gris et aux yeux rouges. Ce croisement a donné une génération F1 constituée d'individus à corps gris et aux yeux rouges. Donc on se met le deuxième croisement, il est réalisé entre toujours de lignée pure, يعني سلالة نقية، ذكور عندهم جسم أسود وعيون ذات لون فramboise، نسمو حنا فramboise بالعربية، et de femelles de lignée pure à corps gris، وإناث عندهم أجسام رمادية وعيون حمراء. هذا التزاوج نتج عليه واحد الجينيراسيون F1 كتكون من دي زانديفيدو عندهم أجسام كلهم رمادية مع عيون حمراء، بغض النظر واش دي مال ولا دي فيميل، كلهم عندهم نفس الكاركتير entre parenthèses. بالنسبة لو troisième croisement réalisé entre les individus de la génération F1 et ceux du deuxième croisement. هذا التزاوج تم ما بين الجيل F1 ديال التزاوج الثاني اللي شفنا غير دابا. Ce croisement a donné une génération F2 constituée de، وهذا التزاوج عطانا واحد الجيل F2 اللي كيتكون من 564 دروزوفيل أكور غري et aux yeux rouges، 564 ذبابة خل عندها جسم رمادي مع عيون حمراء، 189 ذبابة خل أكور نوار عنده أجسام سوداء وعيون حمراء، و185 دروزوفيل ولا ذبابة خل عندها جسم رمادي وعيون ذات لون توتي بين قوسين، و62 دروزوفيل أكور نوار et aux yeux framboises. هادو هما النتائج اللي حصلنا عليها فاش درنا التزاوج بين اف 1 مع اف 1 ديال الدوزيام كروزمون. بالنسبه للاسئله، جوج ديال الاسئله اللي عندنا هنايا. كو بوتون ديدوير دي ريزولتا دو 3 كروزمون؟ ماذا يمكنك استنتاجه انطلاقا من التزاوجات الثلاث؟ دوني لانتربريتاسيون كروموزوميك دي ريزولتا دو دوزيام اي دو تروازيام كروزمون، وعطينا التفسير الصبغي لنتائج التزاوج الثاني والتزاوج الثالث. كمعطيات utiliser les symboles suivants. غنحاولوا نستعملوا هذا الرموز grand G et petit G pour la couleur du corps et grand R petit R pour la couleur des yeux. مزيان. دونك هادو هما المعطيات اللي عندنا بالنسبه للتزاوجات بثلاثه. دونك هنا كو بوتون ديدوير دي ريزولتا دي 3 كروازمون؟ هنا بحال مطلوب منك دير التحليل مع الاستنتاج. دونك دائما بالنسبه لا كيسيون الاولى بالنسبه للتزاوجات ديما كيكون مطلوب منك انك دير التحليل ماذا يمكنك استنتاجه انطلاقا من التزاوجات بثلاثه كل واحد على حده،
مع الاستنتاجات اللي ممكن نستنتجوا منهم. دونك نحاولوا نحلوهم. نرجعوا للبروميير كروزمون. Premier croisement réalisé entre des mâles de laine pure aux yeux rouges et femelles de laine pure aux yeux framboises. Ce croisement a donné une génération F1 constituée de mâles des yeux framboises et de femelles aux yeux rouges. بالنسبة للتحليل اشنو الحاجه اللي كنديروها؟ قلنا بان في واحد لا فيديو بريسيدونت بالنسبه ليزيرسيس بانه دائما في التحليل كنمشيو بواحد المنهجيه، كنعالجوا ثلاثه ديال لي بوين اسونسييل الى لقينا شي معلومات عليها بطبيعه الحال. البوين الاول تنشوفوا واش il s'agit de monohybridisme يعني étude d'un seul caractère ولا il s'agit de dihybridisme ça veut dire l'étude de deux caractères يعني واش كيتعلق بهجنة أحادية أو ثنائية على حسب شحال من كاركتير كندرسوه. ثاني حاجة كنردوا لها البال هو البروميير لوا دو مانديل اسكي لي فيريفي او با. إلا كان فيريفي اشنو ممكن نستنتجو منه، وإلا كان ما كانش فيريفي اشنو ممكن نستنتجو كذلك. وفي آخر بوان كنهضروا بطبيعة الحال على لي زالين مع لا دومينونس، شكون هو لي دومينون وشكون هو لي ريسيسيف إلا كان شي معطى اللي كيدل على لا دومينونس في المعطيات ديال ليكزارسيس. بالنسبة للكروازمون الأول إلا شفنا هنايا شحال من كاركتير درسنا هنايا؟ إلا لاحظتوا درسنا فقط لا ترانسميسيون دان سول كاركتير اللي هو اش لا كولور دي زيو، اللون ديال العينين روج ولا فرامبواز. هذا هو الكاركتير الوحيد اللي هضرنا عليه. وبالتالي اول بوين غادي نهضروا عليه نورمالمون هو اش هو نقول مثلا بالنسبه للبروميير كروزمون il s'agit de monohybridisme. علاش؟ car on étude la transmission d'un seul caractère qui est les yeux ولا لا كولور دي زيو. مزيان، هذه اول حاجه. بالنسبه للبروميير لوا دو مانديل، بالنسبه لا جينيراسيون اف 1 حصلنا فيها على دو فينوتيب ديفيرون، جوج المظاهر مختلفين. عندنا دي زيو فرومبواز اي دي زيو روج، يعني جوج ديال المظاهر مختلفين. ومادام انهم مختلفين هادشي كيعني بان الجينيراسيون اف 1 ني با هوموجين. الى رجعتوا طبعا الحال بالنسبه لا جينيراسيون اف 1 واش كنقولوا بانه هوموجين؟ الى عطاونا بان اف 1 كلهم عندهم نفس المظهر، ولكن هنا عندنا جوج المظاهر مختلفين، وبالتالي فإن اف 1 إلي هيتيروجين يعني إني با هوموجين. دونك اشنو غنستنتجو بالنسبة للبروميير لوا دو مانديل؟ لو بروميير لوا دو مانديل ني با فيريفيي مالغري كو لي بارون سون دو لين بور، لأن القاعدة اش كتقول بالنسبة للبروميير لوا دو مانديل؟ إلا كانت لا جينيراسيون اف 1 هوموجين هادشي كيعني بأن لي بارون سون دو راس بور. هنا لي بارون سون دو راس بور، ورغم ذلك رغم انهما من سلاله نقيه رغم ذلك حصلنا على اف 1 غير متجانسه. اش ممكن نستنتجو؟ الحاله الوحيده اللي فيها هذا المعطى هذا هي الحاله فاش كيكون الكاركتير اتوديي ليي او 6 كيكون مرتبط بالجنس. فاش نلقاو بان اف 1 هيتيروجين واخا ان الابوين من سلاله نقيه، ما نفكرش غنقول مباشرة بأن هاد لو جين étudié est porté sur le chromosome sexuel الصبغي الجنسي، ولكن شكون فيهم غنحاولوا نستنتجوه كذلك من بعض المعطيات. دونك بالنسبة للبروميير لوا دو مانديل قلنا ني با فيريفيي مالغري لا بورتي دي بارون. بالنسبة اسكيلي هاد لو جين اسكيلي بورتي سور الكروموزوم سيكسويل اكس ولا ايكغيك، غنستنتجوه من هذا المعطى. لاحظوا تم تزاوج ما بين ذكور ذات عيون حمراء وإناث ذات عيون توتية بين قوسين مزحام اللون ديالها. حصلنا على ذكور عندهم ألوان أو لون توتي بالنسبة للعينين ديالهم اي دو فيميل و كولور روج يعني ذات عيون حمراء. هنا شنو لاحظوا؟ لاحظنا بأن بالنسبة لا جينيراسيون اف 1 لي مال إيغيت لو كاركتير دي فيميل، كنستنتجو بأن الذكور ديال الجيل اف 1 ورثوا الصفة ديال الإناث، والإناث ديال الجينيراسيون اف 1 ورثوا الصفة ديال الذكور ديال لي مال. صافي. انطلاقا من هذا إلا لقينا بأن عندنا واحد بطبيعة الحال تبادل ما بين لي كاركتير اونتر لي فيميل اي لي مال entre les parents et la génération F1, كنستنتجو مباشرة بأن le gène étudié est porté sur le chromosome sexuel X. مزيان. إلا لاحظنا بأن الكاركتير كيتبادل ما بين الذكور والإناث، في هذه الحالة تنقول مباشرة بأن le gène étudié est porté sur le chromosome sexuel X. دونك هادو هما المعطيات اللي ممكن نستنتجو من هذا التزاوج. واش ممكن نهضروا على لا دومينونس؟ لا، بحكم ان هاد جوج لي كولور راه بانوا عندنا ومستقلين.
يعني كل انديفيدو كياخذ غير واحد الكور، اما فرومبواز ولا غوج، وبانوا بجوج بنفس البورسونتاج 50 50، وبالتالي هنا ما كناش نهضروا على دومينونس في هذه الحاله هذه. مزيان. دونك هادشي اللي مكتوب هنايا الى لاحظنا مثلا بالنسبه لا ريبونس، les parents sont de race pure et la génération F1 est hétérogène. لاحظوا بان les parents sont de race pure من سلاله نقيه، والجيل F1 خرجوا غير متجانسين. اش ممكن نستنتجوا هنايا؟ دونك لو بروميير لوا دو مانديل ني با فيريفيي، ما محققش، اي لو جين اتودي لي او 6 والمورثه التي ندرسها فهي مرتبطه بالصبغ الجنسي. Donc, les mâles de la génération F1 héritent le caractère des femelles, donc le gène est porté sur le chromosome sexuel X. Donc, madame Anna, طبيعة الحال الذكور ديال الجيل F1 ورثوا الصفة ديال الإناث، هادشي كيعني بأن هذا لو جين étudié est porté sur le chromosome sexuel X. مزيان الطريقة ديال l'analyse. مزيان. On passait au deuxième croisement, réalisé entre des mâles d'une lignée pure à corps noir et aux yeux framboises. Donc شحال من caractère كندرسو هنايا جوج لي caractères. On étudie deux caractères, la couleur de corps et la couleur des yeux. Donc في هذه الحالة il s'agit de dihybridisme. نمشيو بنفس المنهجية. Dihybridisme car on étudie deux caractères qui sont la couleur de corps et la couleur des yeux. Donc on a réalisé un croisement entre des mâles à corps noir et aux yeux framboises et des femelles de lignée pure à corps gris et aux yeux rouges. Ce croisement a donné une génération F1 constituée d'individus à corps gris et aux yeux rouges. Parce qu'Allah بأن la génération F1 est homogène. كلهم عندهم أجسام رمادية وعندهم عيون حمراء. Donc هنا la première loi de Mendel est vérifiée. البوان الاخر اللي غنهضروا عليه بطبيعه الحال، مادام ان البروميير لو دومون ديال ايفيريفي دونك لي بارون سون دو لين بور، راه تعطاك في المعطيات ما فيها باس نعاودوه. بالنسبه لا تروازيام بوان اللي هي لا دومينونس، هنا كاين الحاله ديال لا دومينونس. كنشوفوا بان الكولور دو كور درنا بالتزاوج ما بين اجسام عندهم لون اجسام سوداء مع لون اجسام رماديه، وحصلنا على جيل كله عنده لون رمادي. هادشي كيعني بان اللون الرمادي هو اللي دومينون. دونك لا كولور غري اي دومينون. دونك بالنسبه لي غادي نعطيه كرون جي، وبالنسبه للنوا غادي نعطيه بتي جي. بالنسبه لا كولور دي زيو عندنا ما بين الفرomboise مع الغوج، وكلهم خرجوا لنا اف ان، كلهم عندهم عينين حمر، وبالتالي فان لا كولور غوج اي دومينون، وبالتالي نعطي الغوج كرونتير وبتيتير بالنسبه للفرomboise. مزيان. هادو هما المعطيات اللي ممكن نستنتجو هنايا بالنسبه للتزاوج الثاني، وهذا الشيء بطبيعه الحال اللي مكتوب هنايا. Étude de deux caractères, couleur des yeux et de corps. Il s'agit de dihybridisme. Les parents sont de lignée pure, F1 est homogène, vérification de la première loi de Mendel. Donc, pour la couleur des yeux, l'allèle responsable de la couleur rouge est dominant, caractère grantaire, et l'allèle responsable de la couleur framboise est un récessif, caractère obsitaire. Pour la couleur de corps, l'allèle responsable de la couleur grise est dominant, grand G, et l'allèle responsable de la couleur noire est un récessif, petit g. C'est bien. Allez. بالنسبه للتروازيام كروازمون، لو تروازيام كروازمون شنو عطينا فيه كمعطيات؟ دونك هنايا رياليزي اونتر لي انديفيدو دو لا جينيراسيون اف 1. اشنو كاين في اف 1 اي سو دو دوزيام كروازمون؟ اف 1 عندنا عناصر عندهم اجسام رماديه مع عيون حمراء بيناتهم، تزاوج بيناتهم. هذا التزاوج نتج عليه اف 2 بهذا التوزيع هذا. 564 أجسام رمادية عندهم أجسام رمادية مع عيون حمراء، 169 ذات أجسام سوداء مع عيون حمراء، 185 عندهم طبيعة الحال أجسام رمادية مع عيون ذات لون توتي، وبالنسبة ل 62 عندهم كور نوار اي اوزيو فرومبواز. دونك هنا بالنسبة لهذا التزاوج ممكن نستنتجو، غادي نحاولو نشوفو هاد المعطيات نحولوهم لنسب مئوية أو نحولوهم للصيغ ديال 9 على 16 1 على 16 ولا 12 على 16 على حسب داكشي اللي لقيتي. دونك الا حولناهم بطبيعة الحال كنلقاو بأن هاد لي فالور إلي إيكيفالون دو 9 sur 16 3 sur 16 3 sur 16 et 1 sur 16. دونك اشنو كيعني هادشي؟ بأن المورثتين هاد اللي كندرسوهم فهي مورثتين مستقلتين، وممكن نستنتجو كذلك بأن
بطبيعة الحال لا كولور دي زيو اي بورتي سور لو كروموزوم سيكسويل اكس، راه ديجا شفناها في التزاوج الاول. وبالنسبه للكولوراسيون دو كور ني با بورتي سور لو كروموزوم سيكسويل اكس. علاش قلنا بانه ما مرتبطش باكس؟ لان اكس فيه لو روج، وعارفين بان هاد لو جين لي ريسبونسابل دي زيو روج مع لو جين ريسبونسابل دو لا كولور دو كور ils sont indépendants مستقلين، دونك ما يمكنش يكونوا مهزوزين على نفس الكروموزوم. مزيان. ايكغيك ما مهزوجش عليه بطبيعه الحال، ما كاينش شي حاجه كتدل، وبالتالي تنقول بان لو جين ريسبونسابل دو لا كولور غري اي بورتي سور لو كروموزوم asexuel، بينما بالنسبه لا كولور دي زيو لا كولور دي زيو لا لو جين ريسبونسابل دو لا كولور دي زيو اي بورتي سور لو كروموزوم سيكسويل اكس. دونك هادشي اللي مكتوب هنا بالنسبه للتروازيام كروازمون. Donc 4 phénotypes avec les proportions 9 sur 16, 3 sur 16, 3 sur 16, 1 sur 16. Donc les deux gènes sont indépendantes et la troisième loi de Mendel est vérifiée. On a la troisième loi de Mendel, elle est toujours vérifiée dans le cas de deux gènes indépendants. ديما فاش نقول بان مرتين مستقلتين هادشي كيعني بان القانون الثالث لمندل فهو محقق بلا ما نفكر. بينما اذا كانوا مرتبطين في هذه الحاله ما عمر هذه اللوا هذه يكون فيريفي بين قوسين. Donc le gène responsable de la couleur de corps est porté par un autosome يعني chromosome asexuel, et le gène responsable de la couleur des yeux est porté par le chromosome X. C'est bien. Donc هذا بالنسبه للتحليل. السؤال الاول فقط هذا الشيء اللي درنا فيه او جاوبناه على هذا الشكل هذا. Et nous passons aux interprétations chromosomiques. التحليل الكروموزومي. دونك التحليل سي فري دوزيام كروازون ديال الدوزيام كروازون اللي مطلوب عندنا. دونك بالنسبه للدوزيام كروازمون il est réalisé entre deux parents femelles avec un corps gris et des yeux rouges fois un mâle avec un corps noir et des yeux framboises. حسنا بطبيعه الحال بالنسبه لي جينوتيب ديالهم مادام انهم دو ليني بور، دونك لي جين غادي يكونوا عندهم نفس الدلالة غران جي بالنسبة لو جين ريسبونسابل دو كولور دو كور، و غران تير بالنسبة لو جين ريسبونسابل دو لا كولور دي زيو. لاحظوا مادام أن قلنا لا كولور دي زيو اللي بورتي سور الكروموزوم سيكسويل إكس، دونك هنا لاحظوا كنزيدو هنا إكس حداهم، دونك الرموز طبيعة الحال ديال الكروموزوم غنديرو الخط وتنزيد هنا حداه إكس. يعني كنهضر على دي كروموزوم سيكسويل. بالنسبه لهادو سو سون دي كروموزوم اسيكسويل فوا بطبيعه الحال بالنسبه لهذا مادام انه دو ليني بور حتى هو عارفين بان الكولور دي زيو الي بورتو سور الكروموزوم سيكسويل اكس بالنسبه لايكغيك ما يكونش مهزوز. دونك ايكغيك لاحظوا الرمز اللي درنا ليه هنايا بحال نصف سهم بين قوسين. ممكن نديرو خط عادي ونكتب حداه ايكغيك كما درت هنا اكس ندير حتى هنا اكس ايكغيك. المهم ايكغيك ما عنده حتى شي علاقه بهاد لي جين هادو، وبالتالي نخليه خاوي ما نكتبش حداه ار مهزوز على اكس بوحدو. دونك غندير مثلا على ار وهنا كروموزوم سيكسويل ايكغيك ما عندوش حتى شي علاقه بهاد لو جين هذا. بالنسبه لي غاميت اللي غنحصلوا عليهم مادام انهم دو ليني بيور، دونك غنحصلوا على نفس الغاميت 100% عندهم غران جي اليل غران جي اي غران تير، وبالنسبه لهادو غنحصلوا على 50-50 بحكم اننا كنهضروا على واحد المورثه محموله على الصبغي الجنسي الصبغات الجنسيه. دونك بتي جي كروموزوم سيكسويل اكس بورت ان جين ان اليل ار، وبالنسبه ل 50% غادي غيكونوا دي مال عندهم كولور نوار بين قوسين. النتيجه اللي غنحصلوا عليها بالنسبه للتزاوج ما بين هاد الجوج هادو لي غاميت هادو بالنسبه لا فيميل وهادو بالنسبه لي مال غنحصلوا تقريبا على 50% دي فيميل عندهم une décor grise et des yeux rouges، وغادي نحصلوا كذلك على 50% ديال لي غارسون اولا دي مال بلوتو عندهم لا كولوراسيون دو كور غري اي كولوراسيون دي زيو روج. دونك 100% يعني هادو مع هادو 100% كلهم عندهم كولور دو كور غري اي كولور دي زيو روج. مزيان. Phénotype des individus de la génération F1 GR كلهم عندهم GR 100%، 50% دي فيميل 50% دي مال. ما كاين حتى شي حاجه اللي غادي نبينوها هنا. دونك تنقولها بان لي ريزولتا تيوريك ils sont conformes au résultat expérimental. Nous le troisième croisement, donc réalisé entre F1 et F1. F1 des femelles عندهم GR يعني كور gris
مع دي زيو روج مع دي مال عندهم نفس الكاركتير. بالنسبه للجينوتيب في هذه الحاله غادي نحصلوا بطبيعه الحال دائما على نفس القضيه. دونك ils sont des hybrides. فوقاش كنحصلوا على دي زيبريد؟ الا كانوا دي بارون دو غاس بيغ ضروري خصنا نحصلوا على اف ان هيبريد في حالة ما الا كانوا دو فينوتيب ديفيرونت. دونك غران جي بتي جي بالنسبه لاكس اكس غران تير بتي تير، وبالنسبه لي مال غادي يكون عندنا غران جي بتي جي، وبالنسبه لي كروموزوم سيكسيال غران تير سور لو كروموزوم سيكسيال اكس اي لو كروموزوم ايغريك. دونك بالنسبه لي غاميت غنحصلوا على 4 مادام انهم انسون انديبوندون مستقلين. دونك في هذه الحاله غادي نحصلوا على 4 ديال لي غاميت par l'intervention de brassage interchromosomique. صافي التخليط البيصبغي بين قوسين. هنا بالنسبه للاف ان حتى هو غادي نحصلوا على 4 لي غاميت ب 25% لكل واحد فيهم. لي شيكي دو كروزمون غنحصلوا على 16 خانه. دونك هادو هما لي غاميت دو مال وهادو لي غاميت فيميل فوا. دونك غنحسبوا شحال غادي نحصلوا عليهم. دونك من بعد ما كندير لي شيكي دو كروزمون ديالي مع لي جينوتيب مع لي فينوتيب كوريسبون. دونك هنا في هذه الحاله غنحاولوا نشوفوا كل كاركتير ولا فينوتيب شحال البورسيون ديالو. دونك عندنا 16 خانه وكنحاولوا نشوفوا شحال من الجي ار عندنا. جي ار 1 2 3 4 5 6 7 8 9. دونك 9 على 16 خانه. دونك عندنا 9 على 16 جي ار. مزيان. نشوفوا الفينوتيب الاخر بسي جي غرانتير عندنا 1 2 3. دونك 3 على 16 جي ار. ونشوفوا بالنسبه للاخر غران جي بتيتير. غران جي بتيتير عندنا 1 2 3. دونك 3 على 16 جي ار. وغادي يبقى لنا 1 على 16 بتي جي بتي تير. مزيان. دونك هنا الى لاحظنا هاد النتائج فهي نتائج نظريه حنا اللي حصلنا عليها بهاد التزاوجات هادو. الى قارناها مع تزاوج او لي ريزولتا اكسبيريمونتال كنلقاو بانهم متكافئين وتنقولوا لي ريزولتا تيوريك سون كونفورم او ريزولتا اكسبيريمونتو بانهم متكافئين بطبيعه الحال. مزيان. دونك لي جين ils sont indépendants اي داك المعطيات اللي كنا قلنا لهم في التحليل كلهم صحاح كنأكدوهم. On va passer maintenant au deuxième exercice. Deuxième exercice, pour déterminer le mode de transmission de la longueur de la tige. La longueur de la tige, طول الساق الساقان ديال نبات معين اي لا كولور دي فلور شي لو بوا. دونك بالنسبه للنبات الجلبانه بطبيعه الحال غادي نحاولوا نشوفوا ندرسوا انتقال الصفتين طول ديال الساقان ديالها مع اللون ديال الازهار ديالها. On réalise des croisements entre 3 types de plantes. غادي نديرو تزاوج ما بين 3 ديال الانواع ديال لي بلونط مختلفين A B و C. عندهم كلهم اج كون فينوتيب كمظهر خارجي عندهم دي تيج لونغ عندهم ساقان طوال اي دي فلور روج كاملين لا لا بي لا سي عندهم هذا المظهر هذا افيك اون بلونت دي. غادي نديرو تزاوج ما بين الثلاثه مع واحد البلونت دي عندها تيج كورت يعني ساقان قصار مع فلور بلونش يعني ازهار ذات لون ابيض. صافي. والنتائج ديال هذا الكروازمون بطبيعه الحال مختصرين في هذا الجدول هذا. كروازمون رياليزي ريزولتا اوبتوني. البروميير كروازمون درناه بين ا و دي حصلنا على 100% دي بلونت واحد الجينيراسيون اف 1 100% دي بلونت كلهم عندهم دي تيج لونغ اي دي فلور روج عندهم ساقان طويله مع ازهار حمراء. بالنسبه للدوزيام كروازمون ما بين بي و دي حصلنا على 50% دي بلونت ا تيج لونغ اي دي فلور روج اي 50% دي بلونت ا تيج كورت اي دي فلور روج. لاحظوا هنا فاش درنا تزاوج بين بي و دي حصلنا على 50% ديال النباتات عندهم ساقان طويله مع لون ديال الازهار احمر. وبالنسبه ل 50% الاخرى دي بلونت عندهم دي تيج كورت يعني ساقان قصيره وكذلك حتى هما عندهم دي فلور روج كيما هاد 50%. دونك بالنسبه للتروازيام كروازمون ما بين السي و دي حصلنا على 4 ديال لي فينوتيب 4 د المظاهر 25% دي تيج لونغ اي دي فلور روج 25% دي تيج كورت اي دي فلور روج 25% دي تيج كورت اي دي فلور بلانش اي 25% دي تيج لونغ اي دي فلور بلانش. الاسئله شنو مطلوب؟
quelle conclusion peut-on tirer de l'analyse des résultats de chaque croisement؟ ما يمكن الاستنتاجه من انطلاقا من تحليل نتائج كل تزاوج. دونك التزاوجات غنمشيو دائما بنفس المنهجيه. دونك التزاوج الاول درناها بين ا و دي. ا ها هي الصفه ديالو تيج لونغ مع دي فلور روج، فوا دي عنده تيج كورت مع دي فلور بلونش. حصلنا على الجيل اف واحد كلهم عندهم نفس المظهر، دي تيج لونغ اي دي فلور روج. دونك اش نقدروا نقولوا هنايا؟ غنبداو بطبيعه الحال ب combien de caractères étudiés. On étudie deux caractères, la transmission de deux caractères qui sont la longueur de la tige et la couleur des fleurs. Donc il s'agit de dihybridisme. بالنسبة للجينيراسيون اف 1 اي هوموجين، هي متجانسة، عندها نفس المظهر كلهم 100% عندهم نفس المظهر. دونك هادشي كيعني بأن البروميير لوا دو مانديل اي فيريفيي اي لي بارون سون دو ليني بيور ولا دو راس بيور. مزيان. بالنسبة لا دومينونس، بالنسبة بروميير caractère là le gène responsable de la longueur de tige longue est dominant, et l'allèle responsable de tige courte est récessif. La coloration des fleurs, la coloration rouge est dominante et la coloration blanc est récessive. Les conclusions. Le premier croisement, la génération issue de la première croisement est uniforme, donc les parents A et D sont de race pure selon la première loi de Mendel. Deuxième caractère, l'allèle responsable des tiges longues est dominant et l'allèle responsable des tiges courtes est récessif. هنا بالنسبه للرموز غادي ناخذو على حساب الكاركتير. مادام كنهضروا على لي تيج لونغ غناخذو غرونتيل، غنعطيه غرونتيل، اي لا لي ريسبونسابل دي تيج كورت غنعطيه بتي سي ريسيسيف. بالنسبه لا لي ريسبونسابل دي فلور روج اي دومينون، اي لا لي ريسبونسابل دي فلور بلونش اي ريسيسيف. هادشي بالنسبه للبروميير كروزمون. بالنسبه على طبيعه الحال لا بلونت دي كاستنتاج، لا بلونت دي مادام انها دو راس بيور وحامله وكيظهروا عليها لي كاركتير اللي هما ريسيسيف، دونك هادشي كيعني بان هاد دي الي اوموزيغوت، لان دو راس بيور، باش نقولوا راس بيور يعني اوموزيغوت بويسك الي دو بلا ريسيسيف مادام انها ثنائي التنحي. مزيان. بالنسبه للتروازيام كروازمون اشنو كيستنتجو؟ لاحظوا هنايا تروازيام كروازمون درناه ما بين او الدوزيام كروزمون بلوتو، درناه ما بين لا جينيراسيون ايسو دو دوزيام كروزمون اي هيتيروجين اف 1 فيهم جوج ديال المظاهر مختلفين بالنسبه لاش؟ بالنسبه لا لونغور دو لا تيج بوحدها. بالنسبه لهاد اف 1 حصلنا على 50% عندهم دي تيج لونغ و 50% عندهم دي تيج كورت. دونك بالنسبه لهاد الكاركتير الي هيتيروجين، ولكن بالنسبه للوتر كاركتير الي هوموجين. لاحظتوا بان الكولوراسيون روج لا بالنسبه ل 50 الاولى بالنسبه ل 50 الثانيه كلهم عندهم دي فلور روج. دونك سو كي انديك كو لا بلونت بي اي هيتيروزيغوت بور سو كاركتير. دونك بالنسبه لا لونغور دو لا تيج كيبين بان لا بلونت بي الي هيتيروزيغوت ماشي هوموزيغوت، يعني عندها دو زاليل ديفيرونت، واحد ريسيسيف وواحد دومينون. دونك بور اش؟ بور لو كاركتير لا لونغور دو لا تيج. بالنسبة لا جينيراسيون ايسو دو دوزيام كروزمون اي هوموزيغوت، فهي هوموزيغوت بور لا كولور دي فلور. علاش؟ سو كي انديك كو لا بلونت بي اي هوموزيغوت بور سو كاركتير. 100% ديال الجينيراسيون اف 1 كلهم عندهم يعني ازهار ذات اللون احمر. هادشي كيعني بان هاد لي بارون اللي هو لا بلونت بي الي دو راس بيور بور هاد لو كاركتير اللي هو لا كولور دي زيو. لاحظوا هنا هضرنا على كل كاركتير على حده، بحال كنهضروا على واحد التساليه منه ورجعنا للاخر التساليه منه. مزيان. بالنسبه للتروازيام كروازمون سي ان تيست كروس. Elle donne une génération constituée de 4 phénotypes différentes et équiprobables. دونك هذا كيتعلق بالتزاوج الرجعي او الرجع اللي كيعطينا 4 ديال لي فينوتيب، عطانا 4 ديال المظاهر ديفيرونت مختلفين وعندهم نفس النسب مئويه 25% بور شاك فينوتيب. هادشي كيدل على اش؟ سو كي انديك كو لا بلونت سي اي هيتيروزيغوت. هادشي كيعني بان البلونت سي اي هيتيروزيغوت لان حصلنا على 4 ديال لي فينوتيب pour les deux caractères بالنسبة لي كاركتير بجوج et que les gènes sont indépendants وكذلك فإن هاد المورثتين فهما مستقلتين. مزيان. بالنسبة لشكل دو كروزمون لي جينوتيب، لأن السؤال الثاني هو نعطيو لي جينوتيب ديال شاك بلونت. بالنسبة لا بلونت أ عارفين بأنها دو راس بيور وعندها بطبيعة الحال كالونتير بتيتين
بالنسبة لابلونت بي لأن حطينا هنا الرموز ار كرونتير نورمالمون خصنا ناخدو كرونتيل بسيتيل ولا مثلا كرونتير مع بسيتير ماشي مشكل في الرموز، المهم الرموز نعتمدو عليهم كرونتين بس لابلونت لأنها إلي هوموزيغوت دو غاس بيور وحاملة بطبيعة الحال لي جين لي هما دومينون ولا لي كاركتير دومينون. بالنسبة لابلونت بي إلي هوموزيغوت بالنسبة لو كاركتير دي كولور دي زيو روج وبالنسبة لا لونغور دو لا تيج إلي هيتيروزيغوت عندها كرونتين بسيتين. بالنسبة لابلونت سي إلي هيتيروزيغوت بالنسبة لي دو كاركتير كرونتير كرونتين بسيتين، هادشي استنتجناه من التحليل السابق. وبالنسبة لابلونت دي إلي دوبل ريسيسيف إي دو غاس بور، دونك غتكون عندنا ار بسيتير مع بسيتين. بالنسبة للتيبراسيون كروموزوميك دو دوزيام كروزمون لي بارون P1 فوا P2 فينوتيب دو P1 عندها RN يعني دومينون فينوتيب دومينون مع دوبل ريسيسيف صافي مع دوبل ريسيسيف اللي هي P2 اللي هي لابلونت دي. حصلنا على ليغاميت هنا غادي نحصلو على جوج الأنواع ديال ليغاميت كرونتير مع كرونتير بسيتين 50-50. بينما بالنسبة لها مادام أنه متجانس هوموزيغوت إي دو غاس بيور غنحصلو على ان سول تيب دو غاميت بسيتين لي شيكي دو كروزمون غنحصلو على 50% دي بلونت عندهم بطبيعة الحال دي تيج لونغ مع بطبيعة الحال دو كولور دي فلور روج و50% دي تيج كورت مع la couleur des fleurs toujours rouge. Donc les résultats théoriques sont conformes aux résultats expérimentaux. وهادشي كيدل على أن النتائج بطبيعة الحال النظرية فهي متكافئة مع النتائج التجريبية. ميرسي دو فوتر اتونسيون، كنتمنى تكونوا استفدتوا من هذا الاكزارسيس هذا. على بروشين ان شاء الله، ما تنساوش تشجعونا.